عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات غنوريكم الحصه ديال كيفاش نبدا نسطوق، كيفاش كنبداو نصف الطوق. غنوريكم اليوم المراحل باش كنبدا هنايا. انا البنات كنبدا بهذه الطريقه هذه. ها هما القطعتين تاع الامام، ها هما كيما تيبانوا لكم هنا. ها هي واحد القطعه، ها هي الثانيه. دابا الثانيه البنات غنحطها فوق منها. دابا هذا هو وجهها، وهنا الداخل ديالها، هذا برا وهنا الداخل. غناخذ عاوتاني برا، ها هو نحطو فوق منه، برا يجي مع برا والداخل غيكون لهاد الجهه هذا. ها هو البنات كندير هكا، ها هو كيما كتشوفوا. غادي نجي البنات دابا حنا كنديرو في نسطوق 36 ولا 36 ولا كنديرو حتى ل 40، 36 حتى ل 40 اللي كنديرو، ولا 42. انا غندير في هذه البياسه هذه 39، وتيبقى الاختيار ديالكم. انا هاد المره هذه ما طويله ما قصيره، داكشي علاش غندير ليها 39 في السطوق. ها هو كاين اللي غايقول لك لا بزاف ولا هذا، ولكن السطوق تاع الرمضه الا كان كبير شويه كيكون زوين. المهم غندير ليها 39. ها هو كما كتشوفوا. غنعلم هاد البلاصه هذه هي 39. دابا عندي ها هي، غنجي غنعلمها في هاد الجهه حتى هي. ها هو فين علمت 39 غادي نعلمها حتى في هاد البلاصه هادي هنا. ها هي نفس البلاصه عندي هنا وهنا، علمت 39. ها هي بينوها البنات، حاولوا تبينوا هاد 39 هادي. ها هي دابا اش غندير؟ غناخذ هاد البلاصه اللي لقيت فيها 39، هاد البلاصه اللي لقيت فيها 39 غنطلع الفوق بشويه وغادي نعبر 3 من هنا الفوق، 3 سنتيم. ها هي كنعلمها عاوتاني حتى هي هكا، وكنجي كناخذ من هنا لهنا كندخل ب3 سنتيم. بالنسبه الى غديروا 28 غرزه، انا غندير 28 غرزه حيت هذا غنخدموه بالحصيره. غندير 28 غرزه ياك. 28 غرزه كيكون العرض ديالها تقريبا 4 سنتيم. هذاك 4 سنتيم ها هي 2 سنتيم هنا و2 سنتيم هنا، على سنتيم ديال الخياطه. سنتيم ديال الخياطه هنا غنكون قطعت 6، ولكن غتبقى ليا 2 حيت سنتيم الاخر راه ديال الخياطه. يعني هنا دخلت ب2 سنتيم وهذا 3 ديال الخياطه، يعني غندخل هنا ب3. المهم بالنسبه للبنات اللي ما قاريينش الصاله راه سهله، غيديروا من هنا من الفوق حتى لهنا. ها هي 39 بلا ما ديروا البنات 40 وهذا كتجي كبيره بزاف. 40 و 42 39 هذاك هو القياس اللي تيجي زوين. ديك البلاصه اللي درت فيها 39 غنعلمها، غنطلع ب3 سنتيم. كنطلع ب3 سنتيم كنعلمها. ديك البلاصه اللي علمت فيها 3 سنتيم الفوقانيه غادي ندخل عاوتاني ب3 سنتيم. ها هي نعلم عاوتاني 3 سنتيم. كنظن انه واضح بالنسبه للبنات اللي تيسولوني كيفاش كتقطعي السطوق. انا كنقطعو قبل ما نخدمو. كاين كيقطعو عاده كيخدموا، انا لا، انا كنقطعو قبل ما نخدمو. حيت هذيك الطريقه البنات ملي كنجي كندير هكا، كندير هكا وكندير هكا وعاده كنخدم، يقدر يجيني هنا واحد طالعه فيه بزاف واحد ما طالعاش فيه بزاف، ولا يقدر يجيني الديكالاج. هذا لا، هذا كيجيني قياس واحد. غنوريكم كيفاش في الخدمه. دابا غنقطعو. ها هو كنجي كنقطعه من هنا كندخل حتى توصل ديك النقطه اللي درت ديال الدخله ب3 سنتيم. ها هي
ديريكت، ما كنعواج ما حتى شي حاجه، كندخل ديريكت. هو كنوصل لديك النقطه كنحبس. ها هي ساهله، كنوصل لديك النقطه كنحبس. غنوريكم دابا كيفاش غادي نبلوه. كيفاش غادي نبلوه؟ ناخذ البرا والخيط وهنا معاكم. دابا البنات راني درت البرا في الخيط. غادي ناخذ هاد البلاصه هادي فين التحتانيه، ماشي هاد البلاصه اللي قطات، هاد البلاصه هادي من هاد ستيلو هذا. ها هو راني بينته هنا وهنا، بينته هنا وهنا. غناخذ سونطيم وغادي نهبط لتحت. من ديك البلاصه غنبر ونهبط لتحت هكا هكا حتى كنهبط لتحت كلشي، حيت هنا راه لتحت وهنا البنات راه الفوق. ها هي كما كتشوفوا هنا راه الفوق، ها هو هنا الفوق، هذا هو العنق، وهنا راه لتحت. ها هو البنات. دابا غنمشي معاه، انا ما غاديش نكملو كله غير باش نوريكم الطريقه باش غنبل الفوق. نتوما راه غتمشيو معاه كله حتى لتحت. انا طولت الخيط عاوتاني نتاكد. المهم نقطعو هكا. ها هو نتوما غتمشي معاه لتحت كله. انا مشيت معاه لتحت، نتوما غتمشيو حتى لتحت. المهم نفس الطريقه عاوتاني في هنا سنتيم نقلبو هنا ونفس البلاصه فين علمت، شفتوها؟ ها هي. وغادي نهبط مع سنتيم عاوتاني لتحت. ها هو راه تيبان لكم هنا، وغنهبط مع سنتيم. ها هو السنتيم ديالي، شفتو؟ غنجي دابا غادي نبل هاد الفوق هذا هكا. دابا غنجي البنات ركزوا معايا في هادي. غندير لهادي حتى لهاد التقطيعه هنا، من هنا من هاد البلاصه ديال الستيلو. ها هي شفتوها؟ من هاد البلاصه غندير هكا، شفتوها؟ ها هي غندير هكا نطويها. نطويها هكا. من هنا نعاود لكم، من هنا غنجي غنطويها هكا. غنشد هنا بصبعي، ها هو، وندير هكا ونعاود نشد فوق منه بصبعي. شفتي راه طويطو؟ شتي البنات راه طويطو هكا، وشديت بهاد الضفر هذا بصبعي هنا ودرت ليه هكا. ها هو غنجي هاد البلاصه هادي نبدا نشد فيها بالبرا هكا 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 هكا. هذا بالنسبه للبنات نص الطوق اللي غتكون فيه 28 غرزه. ها هي داك المثلث اللي غيكون عندي هنا. صافي كنمشي مع هنا. دابا كناخذ هاد العرض كله، هاد العرض كله يعني 3 سنتيم هكاك، 2 سنتيم اللي غتشد ليا الرامبه، و سنتيم اللي هو اصلا ديال الخياطه. 2 سنتيم اللي غادي تدي ليا الرامبه حيت غندير 28 غرزه، و سنتيم اللي هو اصلا ديال الخياطه. ها هو صافي البنات غنمشي معاه ديريكت حتى الفوق هكا حتى كنبلو كله هكا، حيت هذا قفطان جلابه قفطان غنبلو حتى الفوق. ها هو ها هو حتى الفوق. وها هو داك المثلث اللي غيكون عندي ويكون عندي الاخر، يعني غيجي بهاد الطريقه هادي. هيا البنات نعاود معكم القطعه الثانيه، الجهه الاخرى ديال جهه الامام. ها هو العنق.
غنجي نوريكم في هاد البلاصه هادي. ها هو تا هو نبلت سنتيم لتحت، السنتيم غيهبط كله لتحت. ها هي ديك البلاصه فين علمت 39 اللي غيكون عندي في نص الطوق ديالي. غنجي لهنا، ها هو كما وريتكم ديك الساعه بهاد الصباع عاوتاني غندير هكا، شفتوه بهاد الصباع غندير هكا هكا هكا، شفتوه، وغندير ليه هكا ونميل لهاد الجهه. ها هو عندي مايل مثلث، غنجي ناخذ من هاد البلاصه هادي، ديك البلاصه اللي كنت شاده بصبعي، وغادي نبدا عاوتاني كنبل. ها هي ها هي هكا. صافي كنجمع هنا ديك 3 سنتيم حتى كنكملها عاوتاني كلها حتى للفوق هكا. دابا العادي اللي راه كلشي تعرفو. المهم هاد الدروس هادو راه بالنسبه للبنات المبتدئات اللي يلاه بغاو يخدموا الرمضه، بغاو يتعلموا الرمضه وما تعرفوش كيفاش يبداو نصطوق. بالنسبه اللي تيجيهم نصطوق الطريقه الاخرى صعيبه شويه، هاد الطريقه راه ساهله، خصكم غير تبعوا المراحل، غير تبعوا المراحل، هي ساهله. بالنسبه للمبتدئات راه كتخرج لكم نتيجه زوينه، وفي نفس الوقت راه ساهله. تبعوا غير المراحل غتلقاوها ساهله. ها هي البنات وتيجيوني في هنا راه نفس الابار. ها هي شفتوا، ها هي البلاصه ديال النصطوق، ها هي هكا غيكون. غنبدا من هنا نهبط 2 غرزات ونبدا ندير في الزياده ديالي حتى تنوصل هنا، وكيجيني هنا وهنا مقادين في السطر، ما كيعذبني ما حتى شي حاجه. يعني كتجيني 28 غرزه في هاد البلاصه هادي. الا كنتو غديروا اكثر بيتو تزيدوا اكثر، ديروا مثلا ولا قل، مثلا ديروا كي بحال 32 ولا 36 غرزه، راه كتزيدوا في تما السنتيم. يعني غتزيدوا سنتيم هنا وسنتيم هنا، ولا نص سنتيم هنا ونص سنتيم هنا، على حساب داكشي اللي بغيتي تزيدوا اولا بغيتو تنقصوا اللي عجبكم. المهم هاد الطريقه هادي راه كتخرج لكم نصطوق مقاد مفيني ما كيعذبش، وغنوريكم في الفيديو الجاي كيفاش غادي نخدموا وطريقه الخدمه في هذا النصطوق هذا، وراه غتشوفوا بعينيكم باللي ساهل ساهل، ماشي شي حاجه صعيبه. راه غنديروا معكم في الفيديو الجاي، غنخدم في هاد البياسه هذه الحصيره وغادي نوريها لكم الطريقه باش غادي نخدمها. الى عجبكم لا فيديو كنتمنى انكم تخليو لي اللايك ديالكم، وإلا كنتي اول مره كتشوفي هاد القناه هادي ما تنسيش انك تدعميني بالاشتراك ديالك وبشي تعليق. الا كان عندكم شي تساؤلات ولا هذا خليوهم ليا في التعليق. وشكرا لكم بزاف البنات القدامات على الدعم ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف، ومرحبا بكم عندي في القناه.